C'est message للحكومة، message للمسؤولين، يزي ما قصينا وتعذبنا لهنا سنين. يزي من السجون، يزي من سياسة القمع، من السياسة اللي في صورة النظام كانت تتلمع، تتطمع فينا في ال télé بالوعود، هي في الكواليس تبيع فينا لليهود. Trafic وعقارات غرقت البلاد في القروضات، gouvernement شاطرو des agents تاع الموساد. Mon message c'est que الشعب اليوم فايق بيكم، القانون والبلاد ما همش يلعب بين يديكم. في بالنا بيكم لهنا كل راكبين على الثورة، ما يهمش مطالب الشعب، ما تهمكم كان الثروة. كلها من الاول كان في الكراسي تفيزي، la preuve اليوم حد ما عاد يحكي على البوعزيزي. Des politiciens ما يهمها كان في المكاسب، تبيع مطالب الشعب باش تشري المناصب. Mon message c'est que الشعب ما عادش خايف منكم، اجاتكم la génération اللي باش تردمكم. جيل ما يخافش لا من الموت لا من الحبس، جيل ما عادش تنفع معاه لغة الكابس، ما عادش تنفع معاه لغة التهديد وال chantage. عقلية اسيابي mentalité ولاد village، من ال chômage فدتو surtout منكم انتوما، فدت من ال braquage في الحومة، اليوم باش تبراكي الحكومة. مالا سيدي الوزير رد بالك على منكالتك، وما تصدقش الحكايات اللي تحكيت لك، ومن بعد في la télé جيت قلنا راهم غلطوك، ويصير تعديل والحكومة تزيد تبدل ال look. كي ال caméléon juste يتبدلوا les couleurs، نفس ال système de jeu يتبدلوا كان les joueurs، juste يتبدلوا من قدام ومن تالي la même équipe، تبقى la même doctrine يبقاو les mêmes principes. Mon message tous les touchés les hommes politiques، touchés les politiciens، les islamistes و les laïcs. D'abord نبدا ال message العلمانيين، التيار الفكري والسياسي اللي حارب في الدين، في بلاصة تشويه الدين والحرب على الحجاب والحرب على المصلين والبنات تلبس النقاب، في بلاصة les émissions في la télé والحملات. مش كان خير مشيتوا شوفوا المشاكل اللي في البلاد، شوفوا الضغط، شوفوا الفقر، شوفوا la prostitution. تقدم ماهوش يكتسب الاسلام في émission، تقدم هو كي تشوف ولاد الشعب شنو تعيش، ومن بعد تقلب البلاد وتخلي les médias تهيج. التقدم ماهوش في دارك تاكل الكافيار، ولاد الشعب جيعانة وانت تحارب في الخمار. الفلوس تاع حملات تشويه صورة الاسلام كانت حاضرة تعاون عباد وتحل des problèmes. انا جربنا العلمانية توا قداش من سنة، هاك تشوف في الظلم والقمع توا لو فاه، هاك تشوف البلاد كيفاش تعبد بالدعارة، الرجلة والمبادئ والقيم مشات خسارة. قولي شنعمل ب les philosophes والمفكرين، وانا قدامي السنة تاع سيد المرسلين. ما تقوليش الدين في بلاصة ولا politique في بلاصة، ما تحاولش تفرقهم، الدين يشمل السياسة. يعني قولها واضحة ما تستحقش ترجمة، اسمع bien bien تونس تبقى مسلمة، ما تخافش البلاد في دينا مش بديكم، الله فوق الجميع والرسول يبقى سيدكم. Message ي من السياسيين الكل في la liste، حكيت على laïcs وتوا نحكي على les islamistes. Mon message c'est que ما تخليش تغرك السياسة، صحح النية مع ربي خليها خالصة، ما تخليش sabotage يأثر فيك وتقف، ويزي من السياسة تبرر المواقف، ما تحاولش تراضي الكفار على حساب السنة، خاطر ما يرضاو عليك الا ما تبدل الملة. لازم راسك ديما الفوق وتكون عندك عزة بدينك، تفتخر بالسجود وقت القاعة تمس جبينك، ما تطمعش في المناصب لازم كان في الجنة تطمع. نذكر فيك خاطر نعرف باللي ذكرى راح تنفع، ونهار اللي تولي عندك سلطة في البلاد ما تتغرش بال pouvoir وتنسى مشاكل العباد. ورد بالك تطغى وتستعمل la même stratégie، تستعمل سياسة الإقصاء اللي استعملها RCD، مش من بعد ما البلاد من الديكتاتور ارتاحت تعاود انت ترجع بسياسة الحزب الواحد، وتحاول تقمع اللي خالفك في الآراء. كي النظام القديم تستعمل سياسة سفك الدماء، احكم بالعدل وخلي الساحة للحوار، الشعب عانى انت ما تزيدش تشعل فيه النار، وما تميلش للتطرف وسياسة التكفير، المشاكل ما تتحل كان سياسة التفكير. ورد بالك لا تستعمل الدين وتحطو ماسك sinon اقسم بالله نطلع اقص لك راسك. فكر الموت واللي اخرتك هي القبر، وخلي القدوة متاعك الفاروق سيدنا عمر. Sinon à part ça ندعي لك بالتوفيق، نعرف باللي خامج ياسر domaine la politique، نعرف باللي حاربوا فيك خاطر تمثل الاسلام، توكل على ربي و vas-y fonce القدام. Mon message للناس اللي متخبية ورا الحكومة، كان في بالكم اللعبة وفات juste باش نعطيكم معلومة، الشعب ما يرتاح الا ما تونس تولي حرة، ما تقلقناش الموت الدنيا بطبيعتها مرة. في بالنا بسياسة التقسيم وزرع الفتنة، بسياسة تلميع صورة الناس اللي هلكتنا، ما تحبش الشعب يد وحدة وتحب تمزقنا، تستعمل la manipulation باش تفرقنا، تضرب على وتر فتنة الجهوية، ومرة تستعمل العباد باش تعمل فتنة طائفية. الطائفية تعمل حرب بين الإسلام والعلمانية، تكتيك مدروسة تطبقها على الأيدي الصهيونية. كالعادة تستعمل بقايا النظام البائد، les médias، la radio، télévision والجرائد، باش تتسي العباد في مطالب الانتفاضة، تخلي العباد الكل تحكي كان على حزب النهضة. وكالعادة تستعمل السياسة اللي عملتها قبل، سياسة خلق المشكل وإيجاد الحل. هي تصنع الإرهاب اللي هدد la société، تفبرك les attentats وتتصنع les recherchés. استراتيجي باش تضرب بها عصفورين، تخوف العباد وتبعد العينين على المسؤولين. كانت تحب على l'analyse juste خدم ton cerveau، ارجع التالي وامشي اسمع complot. Mon message c'est que تلعبوا في لعبة خاسرة، في بيكم تحطوا المسؤولين في كل بلاصة. اليوم الحكومة اشترها des marionnettes ضد des politiciens من عصر الديناصورات. مالا اسمعني bien، سبسي يا قائد يا باجي، بسيكو ام محفوظ اسمي راني خوان جي. هذه message tous les artistes، اكبر terroriste terroriste، خاطر هوني مدافع على الحجاب، ندافع على النقاب والايادي في الكتاب. ولاد الكلاب حبوا يطيحوني خاطرني تعب، كلامي ولا يفيق وتبعني ولاد الشعب. terroriste خاطر نحكي وديما ننقذ les médias، خاطر نحكي على الدعارة واللبسات في السينما، خاطر نحكي على الحاجات اللي تصيروا على الكاميرا، خاطر كلامي dérange يقلق يعمل des dégâts. Terroriste خاطرني في تفوتني ساعة الفجر، خاطر اخرتي بجل وديما نجري على الاجر، نتفجر كيما les bombes. هذاك علاش شافوني danger، كلامي dangereux يخوف كيما ال RPG. Dangereux خاطر كلامي dérange les amateurs، désolé سامحوني dérange les animateurs، كي dérange les artistes و les réalisateurs. ما تبعنيش راني نتعبك هوني en tant que rappeur، كان حابين تخافوني ما نعاودها ونزيد، راني contre العباد اللي كيما عملوا لي بوزيد. ما تكفيش قضية واحدة يا مسكين ترفعها بيا، ارفع 20 قضية وزيد تشكيل الداخلية. ماذا بيا كان بعينيك تمشي شوف ال dossier، من 2006 ارهابي عندهم déclassé، في ليستا محطوط cauchemar تاع الراب التونسي. كف الصلاة يا نوري راني طبس راسي، procès يا مسكين يزيدني puissance، والراب تاعي يولي عنده tendance à la violence. مالا vas-y fonce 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 انا بالراب، خلنا نتفلك افكار نتاعك تحت التراب. ما تقلقنيش وحكاياتك ne me dérange pas، خاطر بالراب قادر نعطيك با با با. قداش من واحد حاب يعفسني تحت في l'embuscade، خاطر نسال الراب تاع بسيكو ام كيسيكا. Mon message يمشي طول الهلا ضوادي، انا نتعذب هوني وانت تحل فمك من غادي. وينك انت كي كنت انا recherché، كنت condamné حتى التليفون contrôlé. وينك انت كيف انا في الشعب على الحكومة نحرك، كيفك اصحابك راسك كي نعامك كي كان في الارض. المرض تاع l'islamophobie te fait peur، راني جيت نداويك توا en tant que docteur. Des antidépresseurs توا ريد وشد بلاصتك في l'émission، كلامك انت من ريحة classe. هذاك علاش بال gaz masque قريت اسمك في الليستا نتاع العبادي بعد الثورة قلبوا الفيستا. في بالنا قداش ومليح جايكم التمويل، تمول فيكم الجهة اللي تمول في اسرائيل. في بالنا باللي tactique الكل و les projets، le plan اللي يحب يكلاسي الاسلام en danger. هذاك علاش كل يوم لهنا تسمع بطلعة نفسات، كل يوم لهنا خرج من صلعة. تشوف la télé les films les émissions، ال problème نتاعهم الكل هو على religion. Mon message c'est que الطريق لهنا مسدود، لا يجهروا بالكفر في بلادي وانا موجود. كان تحب تجهر بالكفر اشهر بعيد، العلمانية تربي نعاش، الاسلامي ربي زيد زيد. بسيكو ام عمره ما يبلع لسانه، خاطر مشارجي بالايمان وبكلام ربي سبحانه. خاطر ما تهموش الشهرة ولا القصورات الفاخرة، خاطر ما تهموش الدنيا على قد ما تهمو الاخرة. Dédicace لخويا اللي نحبو برشا général، mais حاب نقول حتى انا جاني الحاكم للدار. علاش ما حكاوش عليا في الاخبار، خاطرني déranger ويشوفوني cauchemar. خاطر البسيكو ام عندو ايديولوجي، خاطر كلامو يقلق ويأثر على psychologie. هذاك علاش impossible نولي médiatisé، خاطر نفيق الشعب اللي يحبوه hypnotisé. C'est parce que je dérange que tu veux me couper les ailes، t'inquiète l'essentiel مازلت opérationnel، مازال عندي la force والكلام مازال خارج، مازال عندي l'énergie مازلت مع بيرا الشعب. T'inquiète ما تخافش مازلت باش نديرونجي، مازلت باش نحكي على الاسرار وخفايا la politique. كي نوصيك baisse pas la garde مازلت باش نكلاشيك، وجايك في طريق البوم اسمه danger public. Message adressé للناس اللي تبعني، الناس اللي تحبني، للناس اللي تسمعني. Désolé mon public نعرف باللي بديت عليك، ربي سبحانه. بحالو شاهد لي ديما نخمم فيه. نعرف بلي الراب تاعي كيما ال missile Tomahawk، نعرف ما تصبرش عليه وتكونسوميه كيما la drogue. نعرف اللي تجيني période ديما نتخبى كي ال fantôme، ما نوعدك ان شاء الله قريب باش نهبط الالبوم، باش يكون ويكون عنده objectif، باش نقضي على برشا عباد كيما nuage radioactif. Mon message هذا الاخر للنبارة، بسيكو ام بقلب وصل وبعقلية شي كيفارة.